شفت الدكتور ده بينصحك تحافظ على صحتك ليه؟ شوف كده. والله مفيش حد يقولك الكلام ده غيري. النهارده احنا 1/1/2026، تمام؟ اغلى حاجه في حياتك تحافظ عليها صحتك، لان انت مش عارف انت ممكن تتباع امتى او تتباع ازاي. مش عارف انت ممكن تخسر فلوسك امتى او تخسرها ازاي. لو انت صحتك مش موجوده وحصل لك اي حاجه من الحاجات دي، مش هتعرف تقوم تاني، خلاص انت انتهيت. لكن لو صحتك موجوده، اي حاجه تانية انت خسرتها هتعرف ترجعها عادي. عادي، اخسر اللي انت عايزه هتعرف ترجعه طالما انت عندك صحة لسه ورجلك شايلاك. لازم تاخد بالك من صحتك. صحتك تسوى اي فلوس، اي فلوس في الدنيا. الدكتور بيتكلم بشكل عام، لكن انا عايز اوجه رسالتي لاخواننا المدخنين. في ناس قريبين من الواحد وعزاز عليا جدا وبيصعبوا عليا والله، وهم بيضيعوا صحتهم وفلوسهم في شيء هو في الاخر هو بيطلع. ونفسي يراجعوا نفسهم، لانهم قبل ما يتسالوا عن فلوسهم هيتسالوا على صحتهم. ربنا يهدينا ويهديهم. بعتها لكم.